أهلا بحضراتكم مرة تانية. النهاردة إن شاء الله هيكون أول فيديو في المرحلة التانية من تاريخ الولايات المتحدة. النهاردة هنتكلم عن بدايات المحاولات الإنجليزية لاستعمار الولايات المتحدة الأمريكية. خليكم معنا. بداية المحاولات الإنجليزية الجادة لاستعمار أمريكا حصلت في عهد الملكة إليزابيث. احنا مرينا على النقطة دي قبل كده مرور الكرام لما كنا بنتكلم عن الصراع الإنجليزي الأسباني في عهد الملكة إليزابيث، ولكن دلوقتي نقدر نفهم الموضوع ده بتفصيل أكتر. الملكة إليزابيث سنة 1578 بتقرر إن هي تكلف واحد من المستكشفين الإنجليز اسمه هامفري جيلبرت، بتقرر إن هي تكلفه بإن هو يستكشف أي مناطق موجودة في أمريكا لم تدعي أي دولة أوروبية ملكيتها بعد. تقول له بمنتهى البساطة احنا عايزين نشوف أي منطقة مفيش دولة أوروبية بسطت نفوذها عليها أو ادعت ملكيتها، نستكشف المناطق دي ونبسط النفوذ الإنجليزي عليها، نخضع المناطق دي للنفوذ الإنجليزي. ببساطة إليزابيث كانت بتحاول تدور لنفسها على موطئ قدم في العالم الجديد، زي ما أسبانيا عندها مستعمرات شاسعة احنا كمان عايزين يكون عندنا جزء من المستعمرات دي. وعلشان ما تدخلش في صدام مباشر مع اسبانيا نتيجته هتكون محسومه لصالح الاسبان في العالم الجديد، بتقرر ان هي تدور على المناطق اللي لسه الاسبان ما وصلولهاش. وعلشان كده التكليف ده بيكون على وجه التحديد مختص بقاره امريكا الشماليه، باعتبار انه تقريبا امريكا الجنوبيه كلها بقت خاضعه للنفوذ الاسباني، بينما امريكا الشماليه الاسبان كانوا موجودين في جنوبها وفي وسط القاره، لكن نفوذهم ما كانش لسه امتد للمناطق الشماليه منها. ولكن في التوقيت ده البحريه الانجليزيه كانت عباره عن مجموعه من سفن القراصنه اللي بتجوب البحار بحثا عن السفن الاسبانيه. ما كانش لسه الانجليز عندهم القدره الفنيه اللي تمكنهم من بسط نفوذهم على مساحات شاسعه زي الاسبان، وعلشان كده الموضوع كان محتاج وقت طويل جدا وكان محتاج صبر. هامفري جيلبرت بيموت قبل ما يمر الوقت الطويل ده. جيلبرت بيموت سنة 1583 تقريبا بعد 5 سنين من تكليف الملكة إليزابيث له بأن هو يبحث عن المناطق الجديدة دي ويبسط النفوذ الإنجليزي عليها. ولكن الملكة إليزابيث ما كانتش مستعدة للتخلي عن الفكرة دي بالبساطة دي، وعلشان كده بعد وفاته الملكة إليزابيث بتقرر ان هي تقسم مناطق النفوذ الإنجليزي المحتملة لمنطقتين. المنطقة الأولى اللي هي المناطق الشمالية اللي هي المقابلة لسواحل كندا الحالية. المناطق دي كانت تعتبر هي المناطق الأسهل في استكشافها وفي بسط النفوذ الإنجليزي عليها، باعتبار أن الإنجليز وصلوا بالفعل للمناطق دي قبل أكتر من 80 سنة في رحلات جون كابوت. وبالإضافة لكده المناطق دي كانت بعيدة عن النفوذ الأسباني لأنها كانت في أقصى الشمال، وعلشان كده المناطق دي كانت تعتبر الأسهل في استكشافها وفي بسط النفوذ الإنجليزي عليها. الملكة إليزابيث بتقرر إن هي تمنح الحق في استكشاف المناطق دي لأخو هامفري جيلبرت، كان اسمه أدريان جيلبرت. المنطقة الثانية كانت موجودة في اتجاه الجنوب من المنطقة الأولى. المنطقة دي اللي هي كانت بتشمل سواحل الولايات المتحدة الشرقية الحالية. المنطقة دي كانت تعتبر الأصعب في استكشافها أو في محاولة بسط نفوذ إنجلترا عليها، من ناحية لأن المناطق دي بالنسبة للإنجليز كانت تعتبر مناطق مجهولة، الإنجليز ما كانوش قدروا يستكشفوا المناطق دي قبل كده، ومن ناحية تانية لأن المناطق دي كانت قريبة جدا وربما متداخلة مع مناطق النفوذ الأسباني الموجودة في وسط القارة الأمريكية وتحديدا في منطقة فلوريدا الحالية. وعلشان كده محاولة إقامة مستعمرات إنجليزية أو تواجد إنجليزي دائم في المناطق دي كانت تعتبر تحدي مباشر لأسبانيا. ولكن بالنسبة للملكة إليزابيث كان عادي، مش مشكلة إن احنا نتحدى أسبانيا بشكل مباشر في الوقت ده. في المرحلة دي سنة 1583 كانت البحرية الإنجليزية بقت أكبر وأقوى، وكان سير فرانسيس دريك نجح في الدوران حول الأرض. البحرية الإنجليزية كانت اتطورت بالدرجة الكافية إنها تسمح لإليزابيث بتحدي أسبانيا، وعلشان كده إليزابيث بتقرر إن هي تمنح الحق في استكشاف المناطق دي للأخ غير الشقيق لهامفري جيلبرت، كان اسمه والتر رالي. والتر رالي بيلاقي إنه التكليف ده فرصة مناسبة علشان يقدر يكتسب بعض النفوذ والحظوة في البلاط الإنجليزي، وعلشان كده بيجهز حملة بحرية وبينطلق بالحملة بتاعته دي سنة 1584 بهدف استكشاف المنطقة اللي تمثل حاليا السواحل الشرقية للولايات المتحدة الأمريكية، وبينجح بالفعل في الوصول للسواحل دي. النقطة الأساسية في استكشافات والتر رالي بتكون جزيرة اسمها جزيرة راونوك.
الجزيرة دي موجودة حاليا في ولاية كارولاينا الشمالية في الولايات المتحدة الأمريكية. الجزيرة دي كانت خاضعة في الوقت ده لقبيلة من السكان الأصليين اسمهم السيكوتان. الإنجليز بيلاقوا إن موقع الجزيرة دي ممتاز. من ناحية الجزيرة دي كانت قريبة جدا من البر الرئيسي لقارة أمريكا الشمالية، قريبة جدا من سواحل الولايات المتحدة الأمريكية، ولكنها في نفس الوقت مفصولة عنه، وده بيسهل حمايتها من السكان الأصليين وإقامة تحصينات عليها. ومن ناحية تانية الجزيرة دي كانت مفتوحة على المحيط، ولكن بالرغم من كده كان في مجموعة من الجزر القريبة منها ولسان من البر بيفصلها عن المحيط المفتوح، وعلشان كده كان ممكن السفن الإنجليزية ترسو فيها بسهولة بدون ما أي حملة أسبانية معدية تلمحهم، وده كان بيسهل حماية الجزيرة والقاطنين فيها من أي هجمات أسبانية مفاجئة. الإنجليز كمان بينجحوا في إقامة بعض العلاقات الودية مع زعماء قبيلة السيكوتان اللي كانوا مسيطرين على الجزيرة دي. بعد كده الإنجليز بيقضوا بعض الوقت في استكشاف المناطق المحيطة بالجزيرة، وفي النهاية والتر رالي بيقرر إن هو يرجع بالحملة بتاعته لإنجلترا، وبالفعل بيرجع إنجلترا في أواخر سنة 1584، وهناك بيبدأ ينشر أخبار الاكتشافات بتاعته. طبعا الاكتشافات دي بتكون خبر سعيد بالنسبة للملكة إليزابيث اللي بتقرر إن هي تمنح والتر رالي لقب سير، وبتعلن تسمية المناطق اللي هو اكتشفها دي باسم فيرجينيا. طبعا تسمية فيرجينيا كان المقصود بيها على الأغلب هو الإشارة للملكة إليزابيث نفسها، باعتبار أنه الملكة إليزابيث كانت الملكة العذراء. والتر رالي بيقرر بناء على تعليمات الملكة إليزابيث إن هو يجهز حملة بحرية أضخم من الحملة الأولى. الحملة دي مكونة من 7 سفن على متنهم أكثر من 600 فرد. الهدف من الحملة دي هو إقامة مستعمرة إنجليزية دائمة في منطقة رونوك أو في منطقة فيرجينيا. الحملة دي كان الهدف منها إن هي تقيم تواجد إنجليزي دائم في المنطقة دي، زيه زي التواجد الأسباني الدائم في العالم الجديد. كانت الخطة إن ال600 فرد دول هيروحوا هناك يبنوا مستعمرة وأماكن للمعيشة بالنسبة للي هيعيشوا في المستعمرة دي، وبعد كده 300 منهم يرجعوا إنجلترا، وال300 التانيين هيستنوا للإقامة في المستعمرة والحفاظ عليها وبسط نفوذ إنجلترا في المنطقة. وبعد فترة المفترض ان كانت هتجيلهم حملات تانية معاها امدادات وتموينات ومعاها اعداد اضافية من المستعمرين اللي يساعدوهم في التوسع والانتشار في المناطق دي. الحملة الانجليزية بتنطلق من ميناء بليموث في انجلترا يوم 9 ابريل سنة 1585. الحملة بتكون مكونة من اعداد من الجنود والمغامرين والمستكشفين الانجليز اللي كانوا رايحين العالم الجديد بيحلموا بالثروات اللي هتنهمر عليهم زي ما حصل مع الاسبان. رايحين هناك علشان يكتشفوا فين الذهب والفضة اللي موجودين في العالم الجديد. الحملة دي بطبيعة الحال بتكون مكونة بالكامل من الرجال. دي حملة أقرب في أهدافها وطبيعتها للحملات العسكرية وليست حملة مدنية. الحملة بتوصل بالفعل لجزيرة رونوك في شهر يونيو سنة 1585، وبمجرد وصولها بتبدأ الاستعدادات لإقامة المستعمرة الإنجليزية في المنطقة. ولكن هنا بيحصل حادث بيغير الخطط الإنجليزية بشكل كبير. الحادث ده هو إنه السفينة الأساسية اللي كان على متنها أغلب المؤن اللي هتتساب للمستعمرين دول في المستعمرة اتحطمت، وبتحطم السفينة دي غرقت أغلب المؤن اللي كان المفترض إن هم هيتزودوا بيها بعد رحيل باقي الإنجليز إلى إنجلترا مرة تانية. طيب المؤن دي كانت بتشمل الأغذية اللي هم هياكلوها خلال فترة إقامتهم. دلوقتي بقى الإنجليز محطوطين في معضلة، الناس اللي هنسيبهم على الجزيرة دي هياكلوا إيه؟ هنا الإنجليز بيقرروا بعد دراسة الوضع إن هم مش هيسيبوا 300 فرد في المستعمرة، لأن إحنا مش هنقدر نوكل 300 فرد، ولكن بيقرروا إن هم هيسيبوا 100 فرد فقط. هنسيب 100 واحد في المستعمرة دي، الأكل المفترض إن هو يكفيهم فترة، ولكن مش مشكلة، إحنا كده كده بمجرد ما نرجع إنجلترا هنبعت لهم حملة تانية معاها مؤن وإمدادات تكفيهم فترة كبيرة جدا، ومعاها أعداد إضافية من المستعمرين علشان يدعموا المستعمرة دي. بعد الانتهاء من أعمال الإنشاءات في المستوطنة دي، الإنجليز بيقرروا العودة بالحملة بتاعتهم إلى إنجلترا، وبيسيبوا ما يقرب من 100 فرد في المستعمرة دي علشان يحافظوا عليها ويكونوا نواة للاستعمار الإنجليزي للعالم الجديد. ولكن بمجرد الحملة دي ما بتوصل إنجلترا بيلاقوا إنه في تغيير سياسي كبير جدا حصل هناك. التغيير ده هو نشوب الحرب ما بين أسبانيا وما بين إنجلترا. خلاص الحرب اندلعت، ودلوقتي الأسطول الأسباني لو عثر على أي سفينة إنجليزية في أي مكان في العالم هيحاول يحطمها أو يقبض عليها.
الحرب دي بتأخر جدا عملية إرسال إمدادات للمستعمرة. ما عادش هينفع إنجلترا تبعت سفينة أو اتنين عليهم شوية إمدادات للمستعمرة دي، لأنهم لو اتحركوا لوحدهم الأسطول الأسباني هيحطمهم، وعلشان كده المستعمرة بتنعزل عن إنجلترا لفترة. المشكلة هنا إنه المستعمرة ما كانش فيها ما يكفيها من غذاء، وعلشان كده بيضطر الإنجليز إن هم يعتمدوا في الأكل بتاعهم على السكان الأصليين، على قبيلة السيكوتان. طبعا اعتماد الإنجليز على السكان الأصليين في توفير احتياجاتهم من الغذاء بيضع المستعمرة الإنجليزية دي في موقف ضعف شديد جدا. من ناحية، الخطة الإنجليزية الأصلية كانت بتتضمن الإبقاء على 300 فرد في المستعمرة. 300 فرد كانوا قوة كفيلة بإثارة الخوف في نفوس السكان الأصليين، وبالتالي كانت تقدر تأمن التواجد الإنجليزي بشكل ممتاز. ولكن بعد نقص الأغذية الإنجليز اضطروا إن هم يسيبوا 100 فرد فقط. 100 فرد كان عدد قليل، وكان كفيل بإن هو يطمع السكان الأصليين فيهم ويغريهم بالهجوم عليهم. ومن ناحية تانية، اعتماد الإنجليز على إمدادات الغذاء من السكان الأصليين كان معناه إن السكان الأصليين يقدروا يجوعوا الإنجليز عند اللزوم. أي نعم، الإنجليز في المرحلة دي كانوا معتمدين على العلاقات الودية اللي بتربطهم بزعماء قبيلة السيكوتان، ولكن في النهاية زعماء القبيلة دول مش هيستمروا في مناصبهم إلى الأبد. زعماء القبيلة بيتغيروا مع الوقت، وبيبدأ يجي زعماء جدد قلقانين من التواجد الإنجليزي في المنطقة بتاعتهم وعايزين يخلصوا منه. الإنجليز كانوا بالفعل تسببوا في ظهور مشاعر عدائية ضدهم من السكان الأصليين لما حصل أثناء تبادل تجاري ما بينهم وما بين قرية من قرى السيكوتان إن الإنجليز لقوا كاس فضي ناقص من عندهم. ضاع من الإنجليز كاس من الفضة، وهنا الإنجليز اعتبروا إن الكاس الناقص ده اتسرق، وطلبوا من القرية إن هي ترجع لهم الكاس المسروق. طبعا أهل القرية هنا قالوا لهم إحنا ما سرقناش حاجة وما شفناش حاجة. الإنجليز هنا في محاولة منهم لإظهار القوة علشان السكان الأصليين ما يستخفوش بيهم أو يعتبروا إن سرقة الإنجليز ممكن تمر مرور الكرام، بيقرروا إن هم يحرقوا القرية بالكامل. طبعا لما الإنجليز بيعملوا ده، أيوة بينجحوا في إثارة الخوف في قلوب السكان الأصليين، ولكن في المقابل بيثيروا المشاعر العدائية الشديدة ضد الإنجليز. هنا واحد من زعماء قبيلة السيكوتان بيحاول يدبر خطة للتخلص من الإنجليز بدون ما يغامر بالهجوم المباشر عليهم. الراجل بتكون خطته هو إنه يقنع الإنجليز بإنهم يستكشفوا منطقة جديدة، ولكن بيحذرهم إنه أهالي المنطقة دي عدائيين جدا وممكن يهجموا عليهم في أي وقت. وفي نفس الوقت بيبعت لأهالي المنطقة دي يحذرهم من إنه الإنجليز بيجهزوا حملة للسيطرة على المنطقة بتاعتهم دي وإخضاعها. طبعا بيكون هدفه من الخطة دي هو إنه الطرفين كل واحد منهم يقابل الآخر بعدائية، وفي وسط العدائية دي ممكن يندلع القتال ما بينهم، وفي النهاية الإنجليز يحاربوا ناس تانيين غيره. لو الإنجليز كسبوا هيكونوا أضعف، وقتها هو يقدر يهاجمهم، ولو خسروا يبقى تخلص منهم بدون حرب. ولكن في النهاية الخطة بتاعته دي بتفشل، لأنه الإنجليز بينجحوا في أسر واحد من سكان المنطقة دي اللي بيشرح لهم التحذيرات اللي جات له. طبعا اكتشاف الإنجليز للخطة دي بيكون معناه إنه خلاص بقت العداء ما بينهم وما بين السيكوتان مكشوف، وبقى فيه استعدادات للحرب. وزعماء قبيلة السيكوتان في إطار الاستعدادات للحرب دي بيقرروا منع أي إمدادات أو أغذية من الوصول للإنجليز. طبعا ده بيكون معناه تجويع الإنجليز، وبيكون معناه إن الحرب حتمية. الإنجليز كان ممكن يوقعوا خسائر فادحة في صفوف السكان الأصليين، ولكن في النهاية ما كانش عندهم أمل كبير في الانتصار. هم في النهاية 100 فرد في محيط كامل من الأعداء، مهما كانت الأسلحة بتاعتهم متفوقة كانوا هيخسروا، خصوصا أمام الشراسة بتاعت السكان الأصليين في المناطق دي في أعمال القتال. ولكن في النهاية الحرب دي ما بتندلعش. الإنجليز بينجحوا في اغتيال واحد من زعماء القبيلة اللي كان متزعم فكرة الحرب ضدهم، وبوفاة أو مقتل الزعيم ده بتكون فكرة الحرب تم تأجيلها، ما انتهتش ولكن تم تأجيلها. هنا بيوصل سير فرانسيس دريك للجزيرة سنة 1586. سير فرانسيس دريك اللي هو القرصان الإنجليزي الشهير جدا، بعد ما بينتهي من الحملة بتاعته الناجحة على مدينة سانتو دومينيغو بيقرر ان هو يمر بالجزيرة دي. ولكن طبعا سير فرانسيس دريك ما كانش مستعد للبقاء في الجزيرة. انا مش هسيب الغارات بتاعتي واسيب الحرب الدائرة مع اسبانيا علشان استقر في الجزيرة دي او احاول ادعمها في مواجهة السكان الاصليين، احنا عندنا حاجات اهم من دي بكتير. ولكن في النهاية الراجل بيعرض خدماته، انا اقدر اساعدكم بايه؟
هنا سكان الجزيرة بتكون فكرتهم المبدئية انه طيب خلاص سيب لنا بس مجموعة من المؤن تكفينا كام شهر، وبعدين لما ترجع انجلترا خليهم يبعتوا لنا مؤن اضافية. ولكن اثناء وجود فرانسيس دريك على سواحل الجزيرة بيقوم اعصار هائل بيدمر جزء كبير جدا من الاستحكامات اللي هم عاملينها. هنا المستوطنين الانجليز بيعيدوا دراسة موقفهم. مؤن ايه اللي تكفينا كام شهر اللي يسيبها لنا فرانسيس دريك؟ لا، الموضوع اكبر من كده. احنا هنا في وسط محيط عدائي بالكامل، الناس دول مستعدين للهجوم علينا في اي وقت، والمؤن اللي تكفينا كام شهر دي مش هتعمل حاجه. احنا يا عالم الانجليز يقدروا يبعتوا لنا مؤن او امدادات تانية امتى؟ خصوصا في وسط الحرب الضخمه الدائره دي. بالاضافه لكده ادي احنا شفنا الاعصار عمل ايه فينا. وعلشان كده بعد إعادة تفكير المستعمرين دول بيقرروا إخلاء المستعمرة والعودة مرة تانية إلى إنجلترا بصحبة سير فرانسيس دريك. بيقول لك على الأقل إحنا دلوقتي نقدر نرجع إنجلترا بشكل آمن، إحنا مع أشهر قرصان إنجليزي، الراجل اللي عامل رعب للأسبان، وبالتالي لو سافرنا معاه هنقدر نوصل لإنجلترا بسلام. وبالفعل بيتم إخلاء الجزيرة وبيرحل المستوطنين الموجودين فيها مع فرانسيس دريك إلى إنجلترا. المفارقة هنا إنه بعد أقل من أسبوعين على إخلاء المستعمرة وعودة المستوطنين اللي كانوا فيها مع فرانسيس دريك إلى إنجلترا بتوصل حملة إمداد كاملة كانت مبعوثة من إنجلترا علشان تدعم المستعمرة دي. طبعا الحملة أول ما بتوصل بتلاقي المستعمرة خاوية على عروشها، وده بيقلق الانجليز جدا. بيتخيلوا ان السكان الاصليين قتلوا كل اللي كانوا موجودين في المستعمره دي، وعلشان كده بيأسروا مجموعه من السكان الاصليين ويبداوا يستجوبوهم. ايه اللي حصل للناس اللي كانوا هنا دول؟ ولكن بعد استجواب السكان الأصليين لما بيفهموا ان الناس دول رجعوا انجلترا مرة تانية مع سفن انجليزية بيقرروا انه خلاص هم كمان يرجعوا مرة تانية الى انجلترا، ولكنهم بيقرروا انهم يتركوا 15 فرد في المستعمرة. الهدف من ترك ال 15 فرد دول كان الحفاظ على استمرارية المستعمرة دي، لازم يكون في انجليز موجودين فيها علشان نقدر نؤكد مزاعم انجلترا بالسيادة على المنطقة دي. طبعا بمجرد رحيل الحملة الإنجليزية السكان الأصليين بيقتلوا ال 15 فرد اللي كانوا موجودين في المستعمرة دي. ولكن دي ما بتكونش نهاية القصة. الملكة إليزابيث كانت مصممة على أن إنجلترا يكون لها تواجد دائم في المناطق دي. والتر رالي أول ما بيلاقي المستوطنين اللي في المستعمرة رجعوا بيقرر أنه هو يبدأ التجهيز لحملة جديدة. ولكن الحملة الجديدة دي بيتم الاتفاق على أنها هتكون مختلفة عن الحملة القديمة في نقطتين. النقطة الأولى هو مكان استقرار الحملة دي أو مكان إنشاء المستعمرة. الإنجليز هنا بيفكروا إنه لا، إحنا بلاش نستقر في رونوك زي ما عملنا أول مرة، إحنا نحاول نبحث عن مكان آخر في اتجاه الشمال بالقرب من خليج اسمه خليج شيسابيك. طيب اشمعنى المنطقة دي؟ الإنجليز وأغلب الأوروبيين كانوا مقتنعين إن منطقة شيسابيك أو الخليج ده ممكن يكون ممر من المحيط الأطلنطي إلى المحيط الهادي. الإنجليز كانوا شايفين إنه زي ما في ممر جنوبي بيربط المحيط الأطلنطي بالمحيط الهادي اللي هو مضيق ماجلان، بكل تأكيد هيكون في ممر شمالي برضه بيربط ما بين المحيط الأطلنطي والمحيط الهادي. طيب فين الممر ده؟ محدش عارف، وعلشان كده كانوا بيحاولوا يعثروا عليه. هنا كانوا شايفين ان احنا لو استقرينا في منطقة شيسابيك هنقدر من هناك ندور على الممر ده، ولو قدرنا نوصل له يبقى هنقدر نوصل للهند مباشرة من ممر جديد لا يخضع لسيادة اسبانيا، وبكده يبقى نجحنا في هزيمة اسبانيا حتى في منطقة الهند، حتى في موضوع التجارة مع الهند ومع اسيا. ومش بس كده، الطريق اللي احنا هنكتشفه ده هيكون اقصر، لان احنا مش هنحتاج ندور حوالين قارة امريكا الجنوبية كلها من اتجاه الجنوب، ولكن هننطلق الى الغرب مباشرة. الاختلاف الثاني في الحملة الجديدة كان ان هي مش هتبقى حملة عسكرية صرفة زي المرة الاولى، ولكن أغلبية اللي بيشاركوا في الحملة دي بيكونوا مواطنين إنجليز من الطبقة المتوسطة. كانوا بيحلموا إن هم لما يروحوا يستوطنوا العالم الجديد ويكونوا هم الموجة الأولى للمهاجرين الإنجليز هناك، هيتحولوا لمجموعة من ملاك الأراضي، هيتحولوا لأصحاب أراضي ضخمة وتنهمر عليهم الثروات زي ما حصل مع المستعمرين الأسبان. وعلشان كده بيكون في جزء من المهاجرين دول نساء، وبيكون في أكتر من واحدة من الستات دول حامل. واحدة من الستات الحوامل اللي بيلتحقوا بالحملة دي بتكون بنت جون وايت اللي هو كان هيبقى حاكم المستعمرة الإنجليزية الجديد. بتهاجر هناك هي وزوجها وبتكون حامل في وقت التحاقها بالحملة.
وبالفعل يوم 8 مايو سنة 1587 بتنطلق الحملة الإنجليزية في الطريق إلى مستعمرة فيرجينيا. الحملة الإنجليزية في المرة دي بتكون مكونة من 115 مستوطن تقريبا، وبالرغم من الخطط المبدئية بأن هم هيتوسعوا أو هيستقروا في منطقة خليج شيسابيك، إلا أنهم في النهاية بيستقروا في جزيرة رونوك. في الأول بيكون الاستقرار ده بهدف ان هو استقرار مؤقت لغاية بس ما نلاقي مكان مناسب في منطقة خليج شيسابيك وننتقل هناك، ولكن مع الوقت بيتحول الاستقرار بتاعهم في رونوك إلى استقرار دائم، بيستقروا في نفس مكان المستعمرة القديمة. مع وصول الحملة الجديدة دي بيبدأ أفرادها يلاحظوا الطابع العدائي للسكان الأصليين ضدهم. الملاحظة دي بتكون واضحة جدا في الأيام الأولى لوصولهم، لما واحد من المستوطنين الجدد بيحاول يتجول بعيدا عن زملائه. هنا بمجرد ان هو بقى معزول عن زملائه السكان الأصليين بيقتلوه. طبعا اللي بيشجع السكان الأصليين على ان هم يقتلوه بشكل مباشر هو انهم بيلاحظوا انه الطابع العسكري ما هوش طاغي على الحملة الجديدة دي. الحملة اللي جاية المرة دي فيها ستات وفيها ناس اضعف من اللي كانوا موجودين في المرة اللي فاتت، وبالتالي سهل ان احنا نتجرأ عليهم ونحاول نهاجمهم. هنا الانجليز بيحاولوا ان هم يظهروا جانب القوة وبيجهزوا حملة منهم علشان تطلع تطهر المناطق المحيطة بيهم وتحارب القرى الموجودة حواليهم واللي هم شايفين ان هي كانت مسؤولة عن مقتل واحد منهم. ولكن في النهاية الأهالي بيقرروا ان هم هينسحبوا من القرى دي، والانجليز لما بيوصلوا هناك ما بيلاقوش حد. طبعا هدف السكان الأصليين هنا كان ان هم يتجنبوا مواجهة خاسرة مع الانجليز. لا، احنا هننسحب ونبدأ نصطادكم لحد ما نقدر نقضي عليكم. بعد وصول الحملة بحوالي شهرين، يوم 18 أغسطس سنة 1587 بيتم ولادة أول طفل إنجليزي في العالم الجديد. طفلة جدها يبقى جون وايت اللي هو كان حاكم المستعمرة الجديد، وأبوها كان مستوطن اسمه أنانياس دير. الراجل ده بيقرر إن هو يسمي بنته تيمنا باسم المكان اللي هي اتولدت فيه، بيسميها فيرجينيا. ولادة فيرجينيا دير هو حدث مهم في التاريخ الإنجليزي وفي التاريخ الأمريكي عموما. الحدث أحيانا بيتم تمجيده باعتباره البداية الفعلية لوجود الإنجليز في العالم الجديد، بينما بيتم في بعض الأحيان الأخرى استغلاله من مجموعات عنصرية من دعاة تفوق وسيادة العرق الأبيض، باعتبار أن فيرجينيا دير هي أول طفلة بيضاء تولد في أمريكا. عموما بغض النظر عن فيرجينيا دير، المستوطنين بيدركوا سريعا أن موقفهم مزري، وأن هم محاطين بقوى معادية من جميع الاتجاهات، وأن قدرتهم على الصمود في البيئة المعادية دي محدودة إلا لو جات لهم إمدادات قوية من إنجلترا. وعلشان كده بيقرروا ان هم يبعتوا وفد منهم علشان يطلبوا من الانجليز دعمهم، وان هم يبعتوا لهم سفن فيها مستوطنين اكتر وامدادات اكتر. الوفد ده بيتم اختيار جون وايت اللي هو حاكم المستعمرة علشان يكون على رأسه. وبالفعل السفن الإنجليزية بتغادر مرة أخرى إلى إنجلترا يوم 27 أغسطس سنة 1587 بعد أقل من 10 أيام على ولادة فيرجينيا دير. الأسطول ده بيوصل إنجلترا في شهر نوفمبر سنة 1587، ومع وصوله بيلاقي الأخبار منتشرة في إنجلترا كلها إنه أسبانيا خلاص بدأت تجمع الأسطول الحربي بتاعها. الأرمادة الأسبانية بدأت تتجمع علشان تهاجم إنجلترا وتغزوها. وطبعا كرد فعل طبيعي على الأخبار دي، الملكة إليزابيث كانت أمرت بأنه مفيش سفن تترك السواحل الإنجليزية، لازم كل السفن تتجمع على السواحل بتاعتنا علشان نقدر ننظم خطوط دفاع ضد الأرمادة الأسبانية. طيب يا جماعة، وبالنسبة للمستعمرة اللي هناك دي اللي محتاجة دعم، قالوا له لا والله معلش مش هينفع. يعني ايوه دول 100 فرد، بس احنا مش هنخاطر بمصير انجلترا كلها علشان خاطر 100 فرد معزولين، دول ربنا معاهم لغايه ما يتم حسم الامر هنا. يا جماعه الناس دول هيموتوا. قالوا له معلش والله يعني احنا هنعمل ايه؟ احنا عندنا اوامر صارمه من الملكه انه مفيش سفينه تغادر السواحل الانجليزيه. طبعا جون وايت بيحاول بمنتهى القوه انه يلاقي اي حل، احنا لازم ننقذ الناس دول. الراجل بعد محاولات مضنية بيقرروا ان هم يمنحوه سفينتين، بيقولوا له السفينتين دول احنا فحصناهم علشان نضمهم للأسطول الانجليزي، ولكن لقينا ان هم غير صالحين للقتال، فما دام السفن دي غير صالحة للقتال خدهم املاهم مؤن وروح بيهم للمستعمرة بتاعتك، احنا مش محتاجينهم في المعركة بتاعتنا. السفينتين دول بيتحركوا يوم 22 ابريل سنة 1588 تقريبا بعد 6 شهور من عودة جون وايت الى انجلترا، ولكن السفينتين ما بيتجهوش مباشرة إلى المستعمرة. قباطنة السفن اللي هم كانوا إنجليز ما بيقدروش يقاوموا نزعة القرصنة الموجودة داخلهم،
بيقول لك ماشي احنا هنروح نوصل الحاجات اللي معانا دي للمستعمره، ولكن يعني في الطريق برضو الامر ما يسلمش، نشوف لنا اي سفينه اسبانيه كده ولا كده ننهبها ونستولي على الحموله بتاعتها. طبعا رغبتهم في النهب دي بتقودهم في النهايه الى ان هم نفسهم يقعوا فريسه لقراصنه فرنسيين. القراصنه الفرنسيين دول بينهبوا الحموله بتاعت السفينتين، وبكده السفينتين ما بيبقاش فيهم اي مؤن ممكن توصل للمستعمره، وعلشان كده السفن دي بترجع انجلترا مره تانية. طيب الانجليز نجحوا في الانتصار على الارمادا الاسبانيه في شهر يوليو سنه 1588. المفترض ان كده بقى خلاص جون وايت يقدر ياخد السفن اللي هو عايزها ويروح بيها للمستعمره، ولكن لما بيحاول ان هو ياخد حمله جديده ويروح ينقذ الموجودين في المستعمره دي بيقولوا له لا والله برضه مش هينفع تاخد سفن. ليه يا جماعه؟ قالوا له ما زال الحظر ساري على انه السفن تبعد عن السواحل الانجليزيه. طيب ليه؟ قالوا له علشان احنا بنجهز ارماده انجليزيه، احنا هناخد السفن دي ونعمل بيها ارماده انجليزيه نهاجم بيها الاسبان في عقر دارهم، وعلشان كده بيأجلوا حمله الانقاذ المحتمله دي مره تانية. بعد تأجيلات متعددة جون وايت في النهاية بيلاقي حملة من القراصنة الإنجليز متجهة إلى المناطق دي، متجهة إلى منطقة أمريكا الشمالية والسواحل بتاعتها، فبيقول لهم طب معلش يا جماعة خدوني معاكم، أنا عندي مستعمرة هناك عايز أوصل لها أشوف إيه اللي حصل لهم، ونحاول ناخد لهم معانا شوية إمدادات. وبالفعل الحملة دي بتوافق على إن هي تصطحبه إلى المستعمرة. في النهاية بيقدر جون وايت إن هو يوصل لمستعمرة رونوك في شهر أغسطس سنة 1590 بعد 3 سنين من مغادرته للمستعمرة أول مرة. جون وايت لما بيوصل للمستعمرة ما بيلاقيش فيها أي حد، بيلاقي المستعمرة خالية تماما من البشر، وبيلاقي هناك جذع شجرة منحوت عليه كلمة كرواتون. كرواتون كانت جزيرة قريبة، وهنا جون وايت بيفترض بشكل تلقائي انه المستعمرين اللي كانوا موجودين في جزيرة رونوك قرروا لسبب ما ان هم ينقلوا منها لجزيرة كرواتون. ممكن ان هم لقوا الجزيرة هناك افضل، ممكن ان هم تعرضوا لهجمات، ولكن اكيد خدوا بعضهم ونقلوا. ولكن لما بيروح يدور عليهم في جزيرة كرواتون ما بيلاقيهمش. طيب يا جماعة هيكونوا راحوا فين؟ الانجليز بيبذلوا جهود مضنية مش بس في الوقت ده، ولكن على مدار سنوات طويلة لاحقة في محاولة تحديد ايه اللي حصل للناس اللي كانوا موجودين في المستعمرة دي، ولكن كل الجهود بتاعتهم دي ما بتقدرش تعثر على اي دليل يوضح ايه اللي حصل لل 115 مستوطن اللي كانوا موجودين هناك. في الوقت ده بتطلع بعض النظريات تقول هم اكيد نقلوا المكان تاني، هم اكيد انتقلوا للمعيشة بعيدا عن السكان الاصليين اللي كانوا بيداؤوهم في المنطقة دي، لا هم اكيد اندمجوا مع مجموعة تانية من السكان الاصليين وان شاء الله هنلاقيهم. ولكن مع مرور الوقت بتظل النظرية الأقرب إلى الواقع إنه الموجودين في المستعمرة دي تم إبادتهم بالكامل على يد السكان الأصليين. اختفاء المستعمرين كان نهاية مستوطنة رونوك، ولكنه ما كانش نهاية مستعمرة فيرجينيا، ولا كان نهاية محاولات إنجلترا لإقامة تواجد إنجليزي دائم في قارة أمريكا الشمالية. اللي إنجلترا فشلت فيه في رونوك بينجحوا فيه بعد كده في جيمس تاون. ازاي ده بيحصل؟ ده اللي هنتكلم فيه الفيديو اللي جاي ان شاء الله. شكرا لحضراتكم، وان شاء الله نكمل كلامنا الاسبوع اللي جاي.